كيفكم؟ هذا الثالث فيديو بشهر 15 فيديو رمضاني. بداية اشتركوا بالقناة وحطوا لنا like واكتبوا لنا تعليق حلو مثل وجوهكم الحلوة. وإذا كنت أول مرة عم بتشوفني بحب أقول لك يا عزيزي إني عامل مسابقة، كل اللي عليك إنك تبعت فيديوهات لرفقاتك وتشترك بالقناة وبس هيك، يعني أنت بتكون شاركت بالمسابقة. آخر الشهر رح أعمل سحب بس نوصل 10,000 مشترك. أعزائي المشاهدين في كل مكان، رحبوا معي بأم البيت. طبعا فيديو اليوم بدنا نعمل ردة فعل، ردة فعل ها احنا برمضان بدنا نعمل ردة فعل على تيك توك أم البيس الرمضانية. خلونا نبلش. طبعا ما شاء الله أم البيس مكتسحة تيك توك، عندها 17 مليون متابع، اللهم زد وبارك، و317 مليون تسجيل اعجاب. ما بدنا نحسدها. والله توقعتها منك يا ام البيس انه في رمضان. والله ما بيصير يا ام البيس، يعني بس هالشهر ارحمي العالم، يعني بس هذا الشهر ما بيصير يا اخي تطلع بهالمنظر، وخاص نص بشهر رمضان، يعني بس مرئية بس هالشهر، بس هالشهر تحملي حالك شوي، ما قدرتي. طبعا يا جماعة بيسام style بشهر رمضان بفيديو تيك توك، خلونا نشوفه. مرحب مرحب أهلا أهلا، كيف الحال؟ مرحب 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 يا ما شاء الله يا ام البيس، شو هالاستقبال هذا، استقبال الواسع جدا انت ومعمود. والله ما بعرف هيك العالم صايرة عم تستقبل رمضان بهالفيديوهات بهالشكل اللي عم يطلعوا فيه، يعني والله ما بعرف، شيء غريب كثير يعني. استخدمت ماسك غارنييه للشعر، غارنييه غذاء الشعر الطبيعي 98% المركز ب vitamins C و E و F. غير هيك انه ماسك غارنييه مضاد للهيشان لمدة 48 ساعة. والله no comment على ام البيس. بحبك بحبك. بيسام بكل فيديو لازم يعطيك reaction انه انا غصبا عني جاي اني اصور هذا الفيديو. سبحان الله بكل فيديو بيطلع فيه محمود مع بيسان يا جماعه بحس انا فيه، بحس بهذا الزلمه، واي شخص ممكن يحس فيه بالفيديوهات انه غصبا عنه جاي بده يصور، هيك بيجي لا بيحكي لا بيتحرك، خلص بتكون بيسان معلمته على كذا حركه وهو عم بيطبقهم وخلص، السلام عليكم خلص الفيديو. Göster herkese gerçek yüzünü. طبعا ام البيس هون مشاركه بترند تبع اللي بخلوا المشاهير يعووا، طبعا هي ومعمول، بس انه هن ما عم بيعووا، يعني ما بدنا نحكي هالالفاظ اللي فهمتوا علي يعني. Dedim ki her şey. Onlar arkadan avlarlar rar rar rar. والله مثل ما قلت لكم، شفتوا كيف محمود جاي غصبا عنه يصور هالفيديوهات؟ شفتوا ببين من وشه هذا الزلمه انه جاي غصبا عنه عم بيصور تيك توك مع بيسان. لا ام البيس، ام البيس بدنا نزعل من بعض اذا هيك، هي الحركه انت عم تخلقي عداوات بيناتنا، ما حبيتها منك. لا خلينا نحكي الصراحة، هذا الترند يعني طالع معهم حلو، يعني هي ومعمود، يعني هن باقي صفحتهم كلها عبارة عن ترندات ما شاء الله. بيسان تصور فيديو ترند وثلاث فيديوهات اعلان، فيديو ترند وثلاث فيديوهات اعلان ما شاء الله. خلونا نشوف هلا ام البيس شو مبدع على الانستغرام. دمعي دمعي حرق الخد. بربح انا الحربين، بربح انا الاعلان. طبعا ما في غير هذا الفيديو الجديد على صفحة ام البيس، ما لحقت لسه تنزلوا تيك توك. بس هذا كان فيديو اليوم، اكتبوا لنا ارائكم بالتعليقات. وصحيح لاحظت انه في 97% ما عم يشتركوا بالقناة من اللي عم يشوفوني، اشتركوا، هاي شوفوا بعيونكم، اشتركوا، هي كلها كبسة، انزلوا لتحت لو كبسة هيك حمراء مكتوب عليها اشتراك، اشتركوا وبس هيك يعني. وراح احط لكم حسابي على الانستغرام هون، اعملوا لي متابعة. بشوفكم ان شاء الله فيديو جديد. السلام عليكم.